ما عم يزبط. خليني أجرب لحظة. مشي الحال. وين عيادتك؟ لا أنا ماني رايحة على العيادة، هلأ بس نطلع من هون بقول لك وين تنزلني. بس قولي لي وين بدي أروح بالضبط. رايحة لمكان كتير بعيد، ما خرج أنت توصلني عليه هلأ بس. أعطيني العنوان. حاضر. اطلع من على الأوتوستراد وهلا بقول لك كيف. okay. كريم، كريم كان جنتلمان، مش انه show off مثل رجال زماننا العاطل هلا. هيك هي الحياة فيها عدل. لازم يكون في عدل. ايه كيف؟ هلا كيف ما بعرف، بس اللي بعرفه ومتأكدة منه انه العدل هو اللي بيخلينا نقدر نتحمل هاي الحياة. يعني لما منآمن ومنوثق انه الناس المناح هن اللي بدهم يربحوا بالاخير، والناس اللي مانن مناح هن رح يتعاقبوا اولتها واخرتها، ساعتها بنقدر نعيش، والا الحياة بتصير عبثية وبلا جدوى.